Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Le chemin des lettres de la deuxième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, on va commencer l'unité didactique numéro 1 avec les activités orales dans la page 10. Dans la page 10. Donc la page 10, nous avons un dialogue. Mais avant de lire le dialogue, donc la leçon d'aujourd'hui, donc c'est se présenter. La leçon d'aujourd'hui dans ces activités, c'est se présenter. يعني تقديم كل واحد غادي يقدم راسو. Donc on va commencer par répondre aux questions j'observe avant de passer au dialogue. قبل ما نمشيو للديالوج غادي نجاوبوا على des questions. J'observe et je découvre. Donc la première question, quels sont les personnages représentés sur cette image? Donc شكون هما الاشخاص او الشخوص الممثله على الصوره. دونك نرجعوا ليماج، هذه هي ليماج. دونك هادو هما الاشخاص الممثلين على الصوره. دونك هنايا حنا مازال ما قريناش الديالوج. في هذه الحاله كنكونوا مازال ما قريناش الديالوج باش نعرفوا الاسماء. اذا شنو كنقول؟ هذه سيتين في، هذه سيتين ميتريس، وهادو دو غارسون. دونك هادو هما الاشخاص اللي عندنا هنايا. دونك اون فا دير اون في. انتظار نقراو الديالوج. دونك nous avons une fille, deux garçons, يعني جوج اولاد، et la maîtresse والاستاذ. دونك هادو هما les trois personnes ديال هاد le dialogue, هاد l'image. Donc la deuxième question, où sont-ils? Donc où sont-ils يعني فين كاينين هاد الاشخاص؟ bien sûr هذا c'est une classe. شكون اللي خلانا نقولوا c'est une classe؟ كاين عندنا ان طابلو، كاين عندنا لا ميتريس، كاين عندنا لو طابليي، دونك كاين بزاف لي زانديكاسيون كيبينوا، بزاف د المؤشرات كتبين هذه c'est une classe. donc dans une classe. dans une classe. La troisième question, que font-ils? شنو كيديروا؟ هنايا كاين بعض الاشارات، هذا دليل على انهم ils parlent، كيتكلموا بعضياتهم. شنو كيقولوا من الديالوج كنعرفوا شنو كيقولوا. دونك ils parlent، يتكلمون. Donc هاد les questions avant de lire le dialogue. D'abord on va passer au dialogue. Le dialogue بين أميرة، إدير، سمير et la maîtresse هما هادو. دونك دابا هنايا كيبان لينا هادي أميرة، هادي la maîtresse، هذا سمير وهذا إدير، هذا سمير. Donc on va lire هاد le dialogue. Donc le dialogue c'est le premier jour de la rentrée. إذن إنه اليوم الأول للدخول المدرسي. La maîtresse ندى، الأستاذة ندى، demande à ses élèves، تطلب من تلاميذها، de se présenter، لتقديم أنفسهم. se présenter هي يقدموا راسهم. et de montrer leur fourniture scolaire، ويوريو الأدوات المدرسية نتاعهم اللي جابوها، حيت هذا هو لو بروميي جور دو لا رونتري. دونك دابا أميرة غادي تتكلم. أميرة هادي، دونك هادي غير مقدمة. دابا الأميرة هي اللي غتتكلم. بونجور ميتريس، مرحبا أستاذتي. بونجور مي كاماراد، مرحبا أصدقائي أو زملائي. جو مابيل أميرة، اسمي أميرة. إذا قدمت راسها وقالت اسمي أميرة. إي سادغيس أ إيدير، وكتشوف إيدير، كتقدم راسها وشافت في إيدير. دونك إي توا، قالت ليه وانت. دونك قالت أنا اسمي أميرة، رحبت بالأستاذة، رحبت بلي كامارات، وقالت لإيدير وانت شكون؟ حيت هذا سي لو بروميي جور، مازال ما كيعرفوش بعضياتهم. هذا اليوم الأول للدخول المدرسي. دابا إيدير هو اللي غادي يتكلم. بونجور، مرحبا. Moi je suis Idir.
أنا اسمي إدير. J'ai 7 ans. عندي 7 سنوات. Et voici mon ami Samir. قال أنا سميتي إدير عندي 7 سنوات. Voici mon ami سمير. قال لهم ها هو صديقي سمير. دونك هنايا سمير هو اللي غادي يتكلم. سمير. ميرسي. شكرا. Regardez. شوفوا. كيتكلم مع صحابو. شوفوا. سي مون كارطابل. قال لهم هذه محفظتي. سي مون كارطابل. هذه محفظتي. Il y a une ardoise. كاينة عندي فيها لوحة. Une trousse. مقلمة. Deux livres. جوج كتوبة. Trois cahiers. 3 ديال الدفاتر. دونك هنا شنو؟ دونك هنايا علاش ما قدمش راسو وقال موا جو سوي سمير؟ علاش؟ لان ديجا يدير قال لهم سي مون نامي سمير، يعني قدموا صاحبو قدموا، بقى ليه هو غير كيقدم لو كارطابل ديالو، كيتكلم على لي فورنيتور سكول. دابا تكلم على شنو كاين في لو كارطابل، دابا غادي يتكلم شنو كاين في المقلمه. دونك دون لا تروس، في مقلمتي، في المقلمه il y a une brosse، كاينه ممسحه، une gomme، كاينه ممحات القومه، دو ستيلو، جوج اقلام، et une boîte، وعلبه، دو 12 كرايون، علبه فيها 12 قلم ملون دو كولور، 12 كرايون دو كولور. دونك دابا لا ميتريس هي اللي غادي تتكلم. دونك تكلمات اميره، تكلم ايدير، تكلم سمير. دونك لا ميتريس تري بيان، قالت لهم جيد. موا غادي تقدم راسها، موا جو سوي ميتريس ندى، انا الاستاذه ندى. جو فو بريزونت نوتر سال، غادي نقدم لكم القسم ديالي، القسم ديالنا، نوتر سال القسم ديالنا. il y a 14 طابل، كاين 14 طاوله، ان طابلو سبوره، ان بيرو مكتب، et une armoire خزانه. دونك فوالا، هذا هو لو ديالوغ اللي داز اللي تم بين اميره، يدير، سمير et la maîtresse. دابا on va répondre aux questions اللي عندهم علاقه بهاد لو ديالوغ. جو كومبرون، غادي نفهم دابا الديالوغ. combien y a-t-il de personnages dans ce dialogue؟ شحال كاين ديال الاشخاص في هذا لو ديالوغ؟ بيان سور كاين 4. donc il y a 4 personnages. Il y a 4 personnages. Comment s'appelle-t-il؟ شنو سميت هاد لي بيرسوناج؟ دونك كاين عندنا اميره هي البنت، كاين عندنا إدير، كاين عندنا سون امي سمير، وكاين عندنا لا ميتريس ندى، لا ميتريس ندى. où sont-ils؟ دونك فين كاينين في لا كلاس. علاش؟ لان الاستاذه كتقدم وكتقول لهم نوتر سال، اذا ils sont en classe، اذا متواجدين في القسم، ils sont en classe. que font-ils؟ شنو كيديروا؟ ils se présentent. شنو كيديروا؟ كيقدموا بعضياتهم. دونك ils se présentent، اذا كيقدموا بعضياتهم في le premier jour de la rentrée. Voilà donc tout ce qui concerne le dialogue. هذا هو le dialogue. كاين d'autres questions, on peut poser d'autres questions. donc مثلا qu'est-ce qu'il y a dans le cartable de Samir؟ مثلا il y a une ardoise, une trousse, 2 livres, 3 cahiers. Qu'est-ce qu'il y a dans la trousse? Il y a une brosse, il y a une gomme, il y a 2 stylos, une boîte de 12 crayons de couleur. مثلا qu'est-ce qu'il y a dans la salle? 14 tables, un tableau, un bureau, une armoire, etc. Il y en a beaucoup de questions à poser. Voilà, donc هنايا بقات لينا هنايا je compte de 1 à 15. donc
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Donc voilà tout ce qui concerne la séance des activités orales. Se présenter pour le chemin de lettres de la deuxième année d'enseignement primaire.